La vidéo غتكون spéciale. تخيلوا شنو طرا دابا. المهم حنا شوفوا فين كاينين. يلا نهبط، الله يعاونكم. انا كيضحكوا عليه، غنمشي نجيب هاجر تجرب التجربه. سكينة ما عرفتش وين توضرات لينا هنا. شي كامل اللي كتشوفوا فيه داير 10 اورو. Direction احسن مول في العالم. هذا هو المول، صافي راه وصلنا، صافي هذه مشات فيها. بريمور، طب يزهرك شحال تجي؟ مشات فيها، غترجع zéro ديرة. 35 ودابا كيبيعوا فيها ب 4 اورو. هذه واعرة سكينه، تخيلوا معايا، شوفوا الثمن، دي دايرة 4 اورو. راه غتبقاي متبعات les produits cute غيديروا لك ال saisie. من la caisse كتخرج صفرا. اتمنى هنايا رخص من ديال المغرب، ياك؟ هي ازهى بلاصة تما في برشلونه. واه على اجواء، شوف الموضرين، حنا وراهم في الموضرين. احسن حاجة غنقدروا نساليو بها نهارنا، اما غيبداو دابا. تبارك الله على الناس ديال ال tapas. يوم جديد ويوم جميل ومشمس في برشلونه. وفين هانيين؟ بخير، كلشي مزيان. توحشونا واقيلا، ياك؟ بلاتي بعدا ندخلوا نفطروا، نشربوا واحد القهيوه يخدم لينا الدماغ، هذا نهضروا ديك الساعه. بسم الله. فطرنا اليوم في 365، راه معروفة هنايا في اسبانيا. انا فين غنفطروا اليوم؟ راه سكينة كدير bye bye من تماك. الحاجة الوحيدة اللي نقدر نقول لكم دابا هي واحد العيا شادنا. نقدر نقول لكم بلا العيا اللي فيا دابا عمرو شدني في حياتي كاملة. شنو؟ شنو شريتي حاجه؟ ما عرفتش، انا غناخذ واخا غير شي croissant normal. كي دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اش غادي نقول لكم، ورجلينا ما بقيناش كنحسوا بهم، عرفتي؟ واحد العيا عيانين، ما نعاودش لكم. ولكن ان شاء الله دابا غادي نفطروا، بلاتي غير نجلسوا ونعاودوا لكم كلشي. صراحة غدرناكم، باش نكونوا واضحين، كاينين شي ايام دازوا ما صورنا فيهم والو. المهم راكم عارفين، profitينا شوية مع سكينه، دوزنا مع وقيت، حاولنا نوريوها كاع داكشي اللي خاصها تشوفوه هنا في اسبانيا، les spécialités، churros، les monuments. مع كنبقى انا نصور فيها، ما يمكنش انا نصورها ونصور في نفس الوقت يوتيوب، donc خدينا مع وقتنا كامل، داكشي علاش. Mais دابا حنا راجعين بقوة عاوتاني. غير في هاد la vidéo غتكون spéciale، باش كاين واحد الحاجة غنقولها لكم. بلاتي غنجلس كيما قلت لكم، الجهد ما عنديش باش نهضر. صافي، كلشي ناطق، كلشي فرحان، كلشي راضي بالفطور ديالو، داكشي اللي جا في رزقو. كلشي. المهم خدينا هذه ديال الليمون، خدينا كرواسون عاديه، خدينا من شي ربعه، عطينا ليليا وحده، خدينا كيت كات و pistache، ولا عجبنا راه ناخذ اكثر. انا صراحة باينة غنعاود ناخذ هذه ديال الكيت كات، كتشهي. المهم دوك الايام اللي ما صورت فيهم راه استغليناهم كيف ما قلت لكم، مشينا ديناها تقريبا تاكل كاع les spécialités. علاش كنا كنقول لكم بلي راه عيينا؟ راه ما يمكنش شحال ديال مشيت تمشينا، راه ما غاديش تتخيلوا. مع مسكين عندها الوقت chargé شوية وكنجريو من هنا لهنا، وراكم عارفين حنا كنتمشاو بزاف. مشينا دينا تجرب البايا، مشينا دينا تاكل تشورو، مشينا دينا تاكل شنو مازال، مشينا دينا لكاع les monuments كيف ما قلت لكم، ديناها البرشلونيتا الدور فيها بالليل، حيت ديك النهار راكم عارفين ما قدناش الوقت. كلشي شافتو تقريبا، كلشي شافتو. Donc دابا بقاو لها غير شي حويجات قلال. غنمشيو l'Arc de Triomphe مورا ما نساليو، مورا غنمشيو للمول ان شاء الله. شنو مازال؟ اش نديري اليوم؟ كنا غنديرو la Boqueria، ولكن اليوم لقينا الحساب. زهرنا la البارح Boqueria. jour férié واليوم ساد. عرفتي جات في واحد الوقت غير مناسب، جات مع jour férié وجات مع نهار الحد، جات في ال week-end، ما يمكنش. لا هاد l'endroit calme. 365 راه معروف. 365. 365، مابقاش كنحمل نقول شي كلمة بالفرنسي في راسك. حتى في الاول فاش يلاه بدينا يوتيوب كانوا كيقولوا لنا الناس راه كتستعملوا الكلمات بزاف بالفرنسيه، ما راه كتجي تشوف زعما كتستعملهم بلا هواك. واخا باقي لحد الان ما بغيتش تفهمني هاد القضيه، حنا عرب وكنهضروا بالفرنسي، كتجيني illogique. عمرني مشيت شي بلاد ولقيتهم كيهضروا بشي لغة من غير اللغة ديالهم. ماشي هكاك، راه حنا الخدمة اللي كدير هذيك. وعلاش كدوز entretien بالفرنسي؟ واش انت فرنسي؟ الخدمه، ال quotidien في الخدمه. ال quotidien علاش تدوزو بالفرنسي؟ علاش تخدم بالفرنسي؟ علاش؟ شنو هاد ال logique هذا؟ لا، هي ما كايناش حيت logique. كاين اللي كدوي بلغتك كيحتقرك، كيقول لك انت عروبي ولا انت، راه لغتك هذيك راه خاصك تدوي بها. على ما السبليوني الا دوا بالسبليونيه هو عروبي، راه حيت هو سبليوني، donc راه غيدوي بالسبليونيه. على هما ما تيجي ils sont fiers بهذاك الشيء. وراه bien sûr خاص تكون fier باللغة ديالك. تعاود ما تسوق ليا كنهضر بوحدي بحال المصطفى. كناكلو اخويا. زوينة القهوه، واعره. كي جاك هادشي بصح؟ قهوة فنه. كلشي على الفرفاره، وكاينه قتله الصاد في هاد برشلونه. لا، قول شنو هي اكثر حاجة دير عجبتها الصواب. هنايا؟ شنو اكثر حاجة عجبتك؟ لحد الان شفتيها؟ شي حاجة شفتيها؟ لا كدوب. برشلونة حتى هي زوينة صراحه. الا كانك تعيشي في اسبانيا تعيشي ولا لا؟ بلا كدوب. نعيش في اسبانيا صراحه. تعيشي. عرفتي اللي كيكون مصايب ال programme واحد الضغط كيكون عليه، راه ما يمكنش. دابا اي حاجة ما عجباتهمش واخا تكون ماكله، زعما راه انا اللي كنطيب. نعطيكم مثال، مثلا شي بلاصة ترند معروفة عند ال touristes كاملين اللي كيجيو لهنايا، كنديهم لها حتى هي حيت معروفه، كنديهم يجربوها، كياكلوا مثلا جاتهم ماكله خايبه، كيقول لك ايوا انت جبتينا العادي خايبه، وانا راه جبتكم انا، راه ال programme اللي جابكم ماشي انايا. عندي راسي كيتطبق عليه شي نكون دير شي programme وديما شاد ال maps وتابع البلايص وغادي هنا، هادي معروفه، هاد لا راك خاص تصوري حدا هادي. المهم حنا نشوفوا فين كاينين دابا. ها هو l'Arc de Triomphe، هذه معروفة في برشلونه. وشنو الخدمة ديالي الثانية عاوتاني؟ هي فوتوغراف. ما يمكنش، اختي كتموت على التصاور. دابا انا اللي كنصورها، ضروري هي كتشوف فيا. دابا خصني نحبس ونمشي نصور وغادي نكمل معاكم. المهم خدينا ما تيسر من الصور هنايا في l'Arc de Triomphe. غنخلي لكم des shots هنايا. اش غادي نقول لكم؟ عرفتي انا ونبيل، الناس كيتصوروا، كيكونوا couple بحال هكا، كيتصوروا شي صور رومانسيه، كيجيو زوينين، وانا وياه تخيلوا قسما بالله كنتصوروا طون ديال التصاور وما عرفتش علاش وجهنا ماشي ديال الرومانسيه، ما عرفتش. دابا حنا في الفيديوهات راه كنبانو زوينين، ولكن الا مشينا زعما تنديرو هكا des new posts ولا شي حاجة في انستغرام، jamais، ما كيصدقوش. ايوا دابا سالينا من هنايا، غادي نمشيو نيشان عاوتاني لل station ديال المترو، ها هي. غادي نمشيو باش نشوفوا واحد البلاصة اخرى. المهم حنا كنحاولوا نجريو باش ال programme نكملوه كامل، حيت راه ما بقاش ليها بزاف ديال الوقت. وغادي تقبلوا عليا في التصوير ديالي، لحقاش نبيل راكم عارفين دابا ملاهي، كيبغي يصور سكينه، كيبغي يقلب هكا في تليفونو على المترو، على الطريق منين غندوزو وداكشي. Perdona. Donc انا اللي غادي نبدا نصور لكم، قبلوا على التصوير ديالو، سمحوا لي. معول عليك ال vlog ديالك اليوم، انت اللي غتصوري. الله ناري، عرفتي انا على المسؤوليه. كنجي مخربق مع ال programme، وسكينة تاهي كتبغي تصور وداك الشيء، ما يمكنش ندير جوج حوايج في دقه. قلت لها، هددتها، قلت لها يا غتصوري ما غنصوروش كاع. يلا، direction فين؟ Sephora يفعلوا. سكينة راه من المغرب وكتبرزتنا Sephora ديال ال toboggan بغات تزلق. يلا، حتى لا زهر عند سكينه، ما يمكنش. جات السبت jour férié والحد كلشي ساد، راكم عارفين. ميركادونا مسكينه كانت باغا تقدى اليوم، كلشي ساد. ويلي. La botica هذيك، شنو قلت؟ هذاك La boquería، la la boquería. انا قلت لها la boquería، ما عرفتش جبت هاد السمية هادي. راه داخ مسكين. يلا، تشفاو فيا العديان دا. Línea 6. تخيلوا شنو طرا دابا. هذيك اللقطة اللي صورت لكم في المترو ديال سكينة جالسه، هذاك السيد اللي كان جالس حدايا كيفاش دار لك؟ كان جالس حدايا وقلت له هذا ما ردي البال كيصور فيك هذا، ما تصحابهاش بالله راه معايا هي. Direction Plaza Catalunya. ما يمكنش على حرارة كاينه هنا، واو. واعت عاوتاني خرجنا هنايا. هاد البلاصة هادي كل نهار كنجيو لها حيت هي اللي فيها ال centro هي كلشي. اللي فيها كلشي. فيها كلشي. Plaza Catalunya راه هي برشلونه. اما حنا راه خاطرين في هادشي، فهمتي؟ هادشي السياحة حنا خاطرين فيه. عرفتي انا وياك غنبقاو بحال هكا حتى غنوليو des guides. ان شاء الله، زوينة الخدمه، انا ما كرهتش نحل شي زوين، ولكن des agence. agences. Oui. ما توقفوش، نتوما كتصوروا، نتوما كتمشاو، يلا ما توقفوش. هذا راه السلطة في اخباركم. واو، اوه، طلعوا لي السكر، السخانه طلعوا لي الراس، رجعوني بحال شي اب كبير، واحد غادي يسطاوني، عصبوني. تهدن تهدن. عرفتي كنحس براسي بحال باباهم، وحق الله وحده تابعه من هنا كنقول لها يلاه سيرفي. وكنعياو في الليل كنوليو واللي عزاز. كنقول لها جلسي، ناري عالم ناري. هاي ديك زارا اللي جينا لها البارح حتى راه كاينه في Plaza Catalunya. انا نخلي لكم فيديو ديالها، راه معروفه، كيجيو لها حتى السياح في هذاك ال plafond. انا نخلي لكم الفيديوهات باش تشوفوها. المهم راه دورنا على كاع les monuments اللي معروفين هنا. اخباركم واحد الحاجه. المهم هاد الحاجة دي الصراحة الناس ديال الاسبان يكونوا عارفينها، ديما نهار الحد كيكون كل شيء ساد. وتخيلوا فاش جينا لهنايا دابا اليوم راه الحد، ولا دورت لكم شحال ديال الناس غادي تصدموا، عرفتي الدنيا عامرة غادي تطرطق. المهم احنا وصلنا رايه ال toboggan، شفتوا؟ ناري غنموت بالضحك، شو كاينه غتجرب دابا. عرفتي شنو كنتخيل دابا؟ كنتخيل تهبط لل toboggan وتلقاو لها بشي فاكتوره فيها 100 اورو، يقول لها خلصي. راه هي اللي غتجرب دابا. غنخليوها هي الاولى تجرب، بعدا هي السياحة عندها فلوس، فهمتي؟ غنصورك. عرفتي شنو غادي نديرو؟ بلاتي. دابا كتهبط، سمحي لي غنشرح لهم بعدا. دابا دايرين toboggan، كتدخل ليه وكتزلق وكتهبط direct للمحل Sephora لتحت، فهمتوا؟ مع Sephora عندهم داك الماكياج وداك الشيء غالي، ما كتهبط كتلقى لك شي بلاطو ديال produits كيقول لك بزاف منك شري. عرفتي اش غندير؟ هذا غتصورك من الفوق وانا نصورك من التحت. يلا دابا مزيان، وفي الاخر قيدوني، انا اللي غنهبط الاول. ما تجيش كيهبطوا الدراري ولا لا؟ عندك تقيدوني. يلا انا هبط، الله يعاونكم، انا كيضحكوا عليه. غيتلقاو لك انت بشي ماكياج. يا. صافي. انا كندير ماكياج اختي، بسلامه. عندها. ما فهمت والو. ها هو كتهبط من هنا للفوق تخرج على Sephora. شوف كاع الرجال كيتسناو عيالاتهم هنا، كلشي معصب. شوف شوف. هاي سكينة يلاه هبطات حتى هي، غنمشي نجيب هاجر تجرب التجربه. وعملت بالضحك، عرفتي معاك كتهبط وكيبانوك الناس كيشوفوك معاك، تكون كتغوت كتحشم. وعلام والله. نوبت هاجر دابا غنهبطها. يلا سيري، نوبتك دابا. انا راه تخلعت على ال bébé والله. والله ما risque بالله، ما فيهاش شي risque، خفيفه، ماشي شي حاجه. عرفت. والله لا دارا، وراك تشوف ال réaction ديالك، ما يمكنش ما ديريهاش. شوف على صف كيشدوا عليها، ها كلشي كيهبط، ها واحد مورا واحد. يلا سيري هاجر. هاك شد ال sac هاك. Vlog. ناري، غنصور بال vlog. نصور وجهي ولا ولا؟ لا، صوري بحال هكا باش ناري، يعيشوا ما معنا نقدرش. التجربه. شوف راه غتسمعوا على الغوات، نجيكم الصراحة والله. يلا سيري. ناري، فيا بلا الخلعه. ما تعاودي تطلع، انا وليلي غنهبطوا في l'ascenseur، صافي. اه. Bonne chance. يا ربي السلامه، فيا الخلعة والله، ما عرفتش كي غندير، قلبي كيقفقف. مخلوعه، وجهها صفر. بسم الله، توكلت على الله، بسم الله. ناري، انا الجوع، ناري مت بالخلعه قسما بالله. سكينة ما عرفتش وين توضرات لينا هنا، عرفتي مع سيفورا كتموت عليها. إيه، سكينة الماكياج. صافي. بقينا مشينا هنا. دابا، مشينا وبقينا هنا، وليت بحال شي ماريو انايا، هز لهم ال sac، هز لهم الشاشات ديالهم، وسكينة كتعطيني مع داسر عليا، اي حاجة تقل عليها كتعطيها لي انا نهزها. بلاتي، واحد النضاضر، شوفي المحطوطه. يا سكينة باينه. عرفتي ال poussette كي رجعات، اش غنقول لكم مع la poussette دابا كتجلس فيها ليليا من الفوق ومن التحت كنردوها chariot. بلاتي تقدس سكينة وتشوفوها كي غتولي. هاي ليليا بغات تصور في الموتور حتى هي. يلا هاد العام قلنا غنحافظوا على وجهنا شويه، غنبداو نشري نديرو l'écran، ما غنكحالوش، نحاولوا ما نتعرضوش بزاف لاشعه الشمس. ومن شهر 6 وحنا محافظين على الوجه ومحافظين على البشره، جات سكينة وضربنا كلشي في ال zéro. سكينة جات النهار الاول ضربت، النهار الاول كحالينا اصلا. كاينه دابا الشمس عرفتي دابا كي والدوره ولينا. في الشمس، عرفتي شنو هو؟ راه ما يمكنش. عرفتو الشمس أنا؟ كتحسبها قريبه. شو انا والله حتى بحال مول الطاكسي، شوف عرفتي واش غيبان لكم هنا اللون وهنا اللون. هنا. تخيل. كنبقاو ندورو من الصباح، كندخلوا للدار حتى الليل، وحق الله العظيم. ولكن مستمتعين، والله الا مستمتعين، واخا العيا واخا كلشي، والله الا مستمتعين. زوين هادشي ها. المهم دخلنا لهذا المحل هذا، بلينا فيه هذا الشيء كامل اللي كتشوفوا فيه داير 10 اورو، 15 اورو، بلينا غير au hasard. هادشي اللي كاتبين هما اللي كاتبين. هادشي اللي والله العظيم. كاتبين. ولكن واعرين ها. شوفي الا عجبتك شي حاجه، ما عجبتكش راه مشي. هادشي style ديال les soirées وداكشي. شو نبيل تهنى بعدا من الفلوغات، فرحان. مرتاح. عرفتي انا وسكينة مع تقهرنا، رجلينا تقهروا علينا. شوف واش قالت لي دابا، قالت لي ديالي تصلح لينا. شوفوا هذه كي دايرة مع compensé، مع راكم عارفين ملي كنلبسوا شي حاجة plate كيتهلكوا لينا الرجلين. شوفوا هذه كاينه في هاد la couleur وفي هذه. شحال دايرة هذه؟ دايرة 15. شي اكثر حاجة قهراتني هما هاد les stations اللي ما فيهمش l'ascenseur، ومع هذا اجي كنتعذبوا والعذاب الاليم وحق الله العظيم. المهم حنا غاديين. عرفتي بحال العسكر. Thank you very much ها. Direction Diagonal Mar. احسن مول في العالم. هذا هو المول، صافي راه وصلنا فيه نيت Primark. صراحة كنا غنديو La Maquinista ياك، اللي كنا كنمشيو ليه وصورنا لكم فيه شحال هادي، ما فاش نقلب هذا هو اللي touristique كثر، فهمتي؟ هي كتبغي شي حاجة اللي touristique، هذاك خارج شوية بعيد شويه، قلنا اللهم نجيو لهذا، وجا في واحد البلاصة زوينة مفجه هنا مبرد، لاحظتيها؟ بحال هي سخون وهنا بارد، بحال شي مدينة اخرى. هاي Primark كتستقبلك هي الاولى. غتاخدي شي حاجة من Primark؟ وتبارك الله غتزيدي مازال، صافي هذه مشات فيها، كونوا هاني. وشوف باش تهزي داك ال bagage، صيفطي مع شي car ولا. دبري راسك. شحال تقدات، كثرات بزاف. الاخ والاخت شا. تبارك الله عليكم، ما شاء كاين الله. شوية الشباب بيناتنا ولا والو، خليهم يجاوبون في ال commentaire. ما كتبان لي في والو، انا زوين عليها. ها Sephora شا. دابا دريه جات قالت لك بغات دير shopping، فين تجيبك مثلا؟ مثلا نتوما خمنوا شويه، فين غتجيب؟ Primor. انا في اخر ايام وليت نقلب معاهم على الماكياج. انا دابا هي مقيده واحد la liste وكنحاولوا نعاونوها فيها، كل واحد كيقلب لها على شي حاجة باش دي معاه كلشي. طب يزهرك شحال تجيك؟ ولكن راه مزيان هادشي اللي خديتي، واخا تجيك شحال ما جاتك راه كي خديتي داكشي مزيان. واه واو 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 واو، سخفاتني والله. واو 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 واو. مشات فيها، غترجع zéro ديرة. خاصنا نمشيو ناكلو، ياك؟ يلا نمشيو ناكلو، يلا. وعييت، سخفت وسخفاتني والله. ايوا دابا من مورا ما شبعنا الكريشه جينا باش نكملوا الجولة ديالنا وجينا لواحد المحل. طحنا عليه واحد، دايرين واحد ال concept واعر. اول مرة غادي ندخلوا ليه. تخيلوا دايرين فيه les marques كاملين اللي كتعرفوا، اي marque طيح لكم على البال. و les marques الغاليين. les marques فهمتي؟ شرحي الغاليين. ليهم. اي marque، المهم les marques و surtout الغاليين كيف ما قال لكم نبيل، وكتلقاوهم هنا à petit prix. انا شوف دابا هازه غير هذه غير au hasard، هزيتها شحال كان داير الثمن ديالها؟ 35، ودابا كيبيعوا فيها ب 4 اورو. والله الا. تخيلوا شوها، عرفتي؟ راه ما يمكنش على اثمنه هنايا خيالية ديال بصح. هذه واعرة سكينة فنه. واعره، وهذا هو الشعار ديالهم، شو grandes marcas، precios pequeños، زعما des marques لي كبار و un prix لي صغيور. او يا لاله سكينة ما عرفتش فين باغا تزيد مازال. ويلي فنه سكينه، في خبارك. بوسي بابا، بوسي بوس الله. في هذا ال magasin ما يمكنش، تخيلوا معايا، شوفوا الثمن لا غادي شوف شحال نصدمكم. كانت. كانت دايرة 279 اورو. شحال دابا؟ دايرة 17 اورو. هذا راه يلا. فابور، بحال عطاوها لك فابور، عرفتي؟ فنه. واو. شوف شحال غزاله كتحمق. بالي هذا هو ال projet اللي غنبدا. بان لي هذا هو غنبدا نجي نشريها ال projet. حتى انا ب 17 اورو، نعاود نبيعها ب 30 300 اورو. شوفوا انتم بحال دابا كسيوات البنات الرقاق هكا ديال les anniversaires ولا les soirées ولا شي حاجه، شوف 2 اورو 50. واو، كاع ما تعطيها ثمن، والله ما عرفتي؟ تعطيها. vraiment داكشي علاش نوريكم. شوفوا هادي حتى هي، هذيك كسوا كتجي بحال هكا، ما عرفتش غتبان لكم ولا لا، attendez. فهمتوا كيفاش؟ واه. كيجي le style ديالها، هادي دايرة 4 اورو. تخيلي. عرفتي؟ des prix مشاو واعرين، فايتين واعرين داك الجي. سكينة غنجبدوا لها الصداع، كلشي غيقول لها ما جبتيش لينا من داكشي الرخيص، وكلشي توضر عليا. بقيت انا وبنتي كندوروا راسنا، سكينة شدات قنت وهاجر شدات قنت. راه الدريات عالم واحد، عادي تجيبهم لهادشي ديال les soldes، هادشي ديال الماكياج، صافي ما تعاودش تلقاهم مرة اخرى ولا ما تعاود تشوفهم. وهي كتكبر ليا واحدة اخرى حتى هي غتسيزيني. سبحان الله، باش تعرفوا بلي الدراري الصغار راه كيعرفوا كل شيء، ما شاء الله عليهم، قسما بالله. دابا غنقول لكم واحد الحاجة vraiment انا كتاثر فيا. دابا راكم عارفين ليليا شحال هذه زعما ما شافت العائلة ملي كانت باقا صغيره. ديرت. وهي كتشوف الناس، يعني راكم عارفين ان حنا كنتلاقاو بالناس وداك الشيء وكتضحك معاهم وكل شيء، ولكن قسما بالله العلي العظيم الى هذا الحب اللي كنشوفها كدير مع سكينة ما شاء الله تبارك الله عمرني ما شادرته مع شي واحد، tellement حسيت بها بلي راه من la famille ديالها. وتخيلوا كنكونوا غاديين، اقسم بالله العلي العظيم الى البارح بكيت، حيت حتى انا حسيت ببنتي مسكينه بلي بعيدة على العائلة ديالها وداك الشيء، وانا بكيت، قلت سكينة ملي غتمشي غتخلي علينا بلاصتك ونستينا. قلت لكم البارح كنا في البوس بالليل وراجعين، وهي ما شافتش سكينة ملي هبطات من البوس، وهي تبدا تبكي كتغوت سكينة سكينه. كنقول لها راه مشات، كتقول لي لا، كتعيط مسكينه وكتغوت. ودابا غير كتمشي عليها سكينة غير شي بلاصة بحال هكا بشوية كتبقى تبكي وكتغوت، وكتشوف لها في عينيها واحد الحب ما عرفتش كيفاش غنشرحه لكم. عرفتي؟ مسكينه فرحانة فرحانة لواحد الدرجة ما غتخيلوهاش. دابا شوفوها هي معاها، انتم شوف دابا راه بقات لاصقات وسرات لها ديك اللعبه، شوفوا كي كدير. صافي فرحانه، قلتي طاتي شكرا، خاصك تقولي لها شكرا ودير لها bisou. يلا برافو بنتي. مشات شراتها ليها، بقات لاصقه لها في هذيك البلاصة شرات لها اللعبة مسكينه حتى هي، الله يخلف عليها. ولكن انا شنو بغيت نوصل لكم من هذا الشيء كامل، c'est que الدراري الصغار راه كيعرفوا كل شيء. ايوا دعيو معنا نجمعوا مع العائلة قريبا، والله الا محتاجين ليهم. وبنتي حتى هي مسكينه، انا ما بغيتش بنتي تكبر بعيدة على العائلة ديالها، بغيت يكون داك، واخا حنا دابا اختارينا هذا الطريق، ولكن quand même بغيت تبقى يجيو عندنا ونمشيو عندهم ونحاولوا نمشيو عندهم بزاف د المرات في العام. كنقول نبيل ديما تهلا في خوتك وعيط لخواتاتك سول فيهم وكل شيء عيط. راه غتبقاي متبعة هاد les produits cute غيديروا لك السيزي. شوف بحال دابا هذا shower gel، دابا هادو راه كلشي ريحته زوينة. format voyage. سكينة كتمشي على ريحتها زوينة كندير. انت كتمشي la caisse وكتصدم، كتبان لك راجعه صفرا، كتدخل شي محل فرحانة من la caisse كتخرج صفرا. ولكن بلا كذوب، هذاك الشيء اللي كنا كنقول لك بصح par rapport الاثمنه هنايا رخص من ديال المغرب، ياك؟ رخص بزاف. ولي البارح دخلت، فاش دخلنا لزارا قالت لي عندكم هادشي تطبرطل هنايا. oui. قلت les prix كاين une grande différence، c'est vrai. صراحة راه دوري ما بقى لك والو. شوفي سكينه، انت داكشي كامل ديال format voyage، شتي. وكما العادة سدينا المول، عاد مشينا. ها عادتنا هي، عادتنا هاجا، حنا الاخرين في المول. شمن متر عاوتاني ناخذ؟ سانتا ماريا ديل مار، غناخذوا L 4. L 4. Sí. من هنا منين جينا؟ شكون منين جينا؟ جينا 5 minutos. ما كاينش معاهم بحال هكا. تلف لي ال aller مع ال retour. ودخلنا في الشميشه، رجعنا في الظلام. ما نعاودش ليكم. صافي، خديتي الغرض سكينه؟ داكشي هو هذاك. واش غادي نقول لكم، انها تشير الى الساعة 8:45. بقات ديالاش؟ الرامبلا دابا. هي ازهى بلاصة تما في برشلونه، في هاد الوقيته كتكون زوينة الصراحه. نمشيو نكملوا فيها النهار ان شاء الله. غنمشيو نشوفوا داك quartier gothique اللي عرفتوه، شنو باقي ما شافتش، نشوفوا ديك la cathédrale ديال برشلونه. والرامبلا دابا باش زوين، هو واحد الشارع طويل كتهبط، كيهبط من بلاصة كاتالونيا حتى لبرشلونيتا. الا باقي عندكم الجهد كتهبطوا حتى للبحر، طوال وحده. بلا ما ندوي انايا، فاش كيفكرك هنا عاوتاني بلا ما ندوي. تركيا. الحب ديال حياتنا. واو، ما كرهش انا وياك وعائلاتنا كاملين مجموعين في تركيا. تركيا احب بلاد القلب. ها تركيا موح، تركيا موح. واه على اجواء الله. شوفوا كلشي قهاوي، هانتوما هاد les cafés. الاجواء عامرين. ديال اللي نخلى شي سيمانه في شي بلاصة ونجي انا وياك لهنا. شوفوا هنايا. نجريو على سكينه. شوفوا راه كاينه واحد اللعيبة هادي حتى هي تكون شي معلمه، هاي. راه هي اللي غادي لها دابا، l'église. سكينة كيبان لها شي تراند كتطبقوا بالحوافر ديالو. مثلا كيبان لها شي واحد دير شي موسيقى في تيك توك وشاد cornet في يدو كيتصور، تشري cornet وتشري نفس اللبسه اللي لابس وتشري كلشي باش يصدق لها داك الترند. اي بلاصة كتمشي لها كتصور، حنا ما كنتصوروش والو. انا والنبي بغينا نشوف. وليت كنصور راسي، كنقول واش عندي الاحاسيس، واش عندنا الرومانسية في حياتنا وما كتصور، ما عندناش مع التصاور. كتقول اجي نتصور، صافي، كنقول لها صافي حتى مرة اخرى. وانا شي مطفره، انا كنقول مصوره للذكرى. Vale? Y mango. Gracias. El segundo, lemon. احنا داوين عليه، شراتو باش دير به التراند. شوف المودرين، حنا وراهم في المودرين. Gracias. واقيلا غيديروا شي show ديال التفرقيع اليوم، هادشي اللي بان ليا. والله الا show ديال التفرقيع، والله الا احسن حاجة غنقدروا نساليو بها نهارنا من هذا المكان الجميل. شوفوا حنا فين، هذا ال cathédrale ديال برشلونه، اما غيبداو دابا. تبارك الله على الناس ديال ال tapas.